السلام عليكم les positifs. ناري، عندكم تكونوا مليتو مني، نفس اللبسه، نفس كلشي. سمحوا لي، فيديوهات كاملين ديال السيمانة راني صورتهم مرة واحده، لان والله ما عندي الوقت، ولا ما درتش لكم بحال هكا راه ما بقيتوش غتشوفوني. donc كنحاول ما امكن انني ندير لكم هكا معلومات في كل فيديو، يكون قصير ولكن ciblé وتستافدوا منه، ولكن نصوروا، نحاول نصور مرة واحدة في السيمانة ولا جوج مرات، sinon راه الا ما درتش هكذا بقينا عاوتاني، وسمحوا لي بزاف بزاف بزاف. alors بزاف ديال البنات كيديروا filler للشفايف ديالهم. دابا راه بزاف بزاف ديال السيدات والبنات كيعشقوا ان الشفايف ديالهم يكونوا منفوخين ودايرين filler وهذا. واش je suis pour ولا je suis contre؟ هذيك اختيارات شخصيه، كل وكي كيبغي يشوف، كي كتبغي تشوف الشكل ديالها، وكل واحد والاختيار ديالو، donc كيبقى اختيارات. المهم في بعض الحالات ال filler في الشفايف كيولي يبان بحال هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا دابا في الصوره، بحال كيهاجر لواحد البلاصة ولا كيتكلكع في واحد البلاصه. البنات كيتخلعوا وهذا وتيقولوا صافي، تيتخلعوا وزعما صافي راه خرجت على راسي، راه خرجت على فمي هذا. الحل شنو هو؟ كتمشي عند الطبيب ديالك. الطبيب طبعا، انت راه مشيتي درتي ال filler عند طبيب متخصص في التجميل اللي يعني مشيتيش عند n'importe qui باش يدير لك هاد ال filler هذا. donc ملي كتمشي كترجعي عند الطبيب ديالك، راه كتوقع هاد القضية ديال ال filler كيهاجر، راه كتوقع. donc كترجعي عند الطبيب ديالك، الاجراء شنو هو اللي كيدير؟ تيمشي لهذيك البلاصة اللي فيها ال filler تكلكع وتيحقن واحد المادة اللي تتذوب هذاك ال filler. هذه هي الاجراء ديال تذويب ال filler. donc هذيك المادة تتفكك هذاك ال filler وكيوليو جزيئات ديالو صغار، صافي تيتفاك وتيتخلص منه الجسم بواحد الشكل يعني بكل سهوله، وما تيبقاش مجموع لكم كما كان. donc هذا هو الاجراء، donc c'est facile، ما تخلعوش. une fois الا وقع لكم هذا المشكل هذا، اول واحد كتمشيو عنده هو الطبيب ديالكم، هو اللي كيحقن باش كيحل لكم المشكل. السؤال ديالي: واش عمركم جربتوا ال filler للشفايف ديالكم؟ والسيدات اللي جربوه، واش عمرو فعلا وقع لكم هذا المشكل ديال هجرات ال filler؟ واش حليتوه ولا لا؟ شخصيا ما عمري ما حطيت شي ابره فوق من الوجه ديالي. انا تنخاف، انا واحد الانسانة اللي اصلا انا تنخاف من الابره، donc ما عمرني ما درت هذا الشيء وتنخاف منه، ويا ربي يا ربي يا ربي نبقى بعقلي ونبقى مرزنه ومثبته وما عمرني ما ندير شي حاجة في راسي، لان vraiment ما كنبغيش هذا الشيء. شكرا على حسن المتابعة ديالكم، نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين تنقول لكم خليت لكم الراحه.